قبل 20 يوما فقط فتح هذا الباب. مردم إمروز صحيفة إصلاحية جديدة أغلب صحفيها من الشباب. بعد يوم واحد فقط من زيارة الجزيرة للصحيفة قررت السلطات القضائية هنا وقف صدور الصحيفة. كان للجزيرة لقاء مع أحد مستشاري الصحيفة قبل صدور القرار القضائي بوقفها. لا يمكن الحديث عن تغيير جذري في وضع الصحافة الإصلاحية قياسا على عهد الرئيس أحمد نجاد. الإصلاحيون لديهم آمال كثيرة ومتفائلون بالرئيس روحاني إعلاميا على الأقل. وقف عمل الصحيفة هو خبر سيء للتيار الإصلاحي الذي يستعد للانتخابات التشريعية بعد عام تقريبا. فالتحديات أمام الإصلاحيين ليست سهلة ولا تبدو قليلة كذلك. لا يعتبر الإصلاحيون الرئيس روحاني إصلاحيا، لكنهم لا يقفون ضده. يطالبون بالإفراج عن زعماء الحركة الخضراء، لكنهم لا يعتبرون نهجهم هو النهج الإصلاحي القويم. تبدو المعادلة صعبة والإصلاحيون يعرفون ذلك. في المؤتمر السنوي للأحزاب والتيارات الإصلاحية حضرت التحديات وغاب أبرز الزعماء كخاتمي ورفسنجاني. لم يكن منطقيا عدم التطرق للإقامة الجبرية المفروضة على من يعرفون إصلاحيا بزعماء الحركة الخضراء ويلقبهم المحافظون بزعماء الفتنة. نأمل بحل قضية الإقامة الجبرية المفروضة على البعض من خلال حكمة ودراية الجهات المعنية. كإصلاحيين نرى حاجة ملحة للوحدة والانسجام، فالانتخابات التشريعية القادمة مهمة جدا لنا. في طهران من يقول من مصلحة المحافظين وجود تيار إصلاحي منسجم ومنضبط، فوجود المنافس الإصلاحي أفضل من غيابه، واحتكار المعركة يعني احتكار النصر، لكنه قد يكون أيضا احتكارا للفشل. عبد القادر فايز، الجزيرة، طهران. انتخابات التشريعية بعد عام تقريبا، فالتحديات أمام الإصلاحيين ليست سهلة ولا تبدو قليلة كذلك. لا يعتبر الإصلاحيون الرئيس روحاني إصلاحيا، لكنهم لا يقفون ضده. يطالبون بالإفراج عن زعماء الحركة الخضراء، لكنهم لا يعتبرون نهجهم هو النهج الإصلاحي القويم. تبدو المعادلة صعبة والإصلاحيون يعرفون ذلك. في المؤتمر السنوي للأحزاب والتيارات الإصلاحية حضرت التحديات وغاب أبرز الزعماء كخاتمي ورفسنجاني. لم يكن منطقيا عدم التطرق للإقامة الجبرية المفروضة على من يعرفون إصلاحيا بزعماء الحركة الخضراء ويلقبهم المحافظون بزعماء الفتنة. نأمل بحل قضية الإقامة الجبرية المفروضة على البعض من خلال حكمة ودراية الجهات المعنية. كإصلاحيين نرى حاجة ملحة للوحدة والانسجام، فالانتخابات التشريعية القادمة مهمة جدا لنا. في طهران من يقول من مصلحة المحافظين وجود تيار إصلاحي منسجم ومنضبط، فوجود المنافس الإصلاحي أفضل من غيابه، واحتكار المعركة يعني احتكار النصر، لكنه قد يكون أيضا احتكارا للفشل. فالتحديات أمام الإصلاحيين ليست سهلة ولا تبدو قليلة كذلك. لا يعتبر الإصلاحيون الرئيس روحاني إصلاحيا، لكنهم لا يقفون ضده. يطالبون بالإفراج عن زعماء الحركة الخضراء، لكنهم لا يعتبرون نهجهم هو النهج الإصلاحي القويم. تبدو المعادلة صعبة والإصلاحيون يعرفون ذلك. في المؤتمر السنوي للأحزاب والتيارات الإصلاحية حضرت التحديات وغاب أبرز الزعماء كخاتمي ورفسنجاني. لم يكن منطقيا عدم التطرق للإقامة الجبرية المفروضة على من يعرفون إصلاحيا بزعماء الحركة الخضراء ويلقبهم المحافظون بزعماء الفتنة. نأمل بحل قضية الإقامة الجبرية المفروضة على البعض من خلال حكمة ودراية الجهات المعنية. كإصلاحيين نرى حاجة ملحة للوحدة والانسجام، فالانتخابات التشريعية القادمة مهمة جدا لنا. في طهران من يقول من مصلحة المحافظين
وجود تيار إصلاحي منسجم ومنضبط، فوجود المنافس الإصلاحي أفضل من غيابه، واحتكار المعركة يعني احتكار النصر، لكنه قد يكون أيضا احتكارا للفشل. عبد القادر فايز، الجزيرة، طهران.